تجبروا في البلاد وأكثروا فيها الفساد فصب عليهم صوتك صوت عذاب يا ربنا يا من أنت للظالمين بالمرصاد اللهم يا من أهلكت فرعون وثمود المتجبرين في كل مكان عليك بالظالمين عليك بالظالمين اللهم زلزل أركانهم اللهم ألق الرعب في قلوبهم اللهم ألق الرعب في قلوبهم اللهم ثبت أقدامنا اللهم ثبت أقدامنا اللهم طمئن قلوبنا اللهم ثبتنا في أماكننا اللهم انزع الملل من قلوبنا وانزع اليأس من قلوبنا اللهم لا ترفع للظالمين راية ولا تحقق لهم آية واجعلهم عبرة للمعتبرين دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا فاستجب لنا كما وعدتنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الظالمين.